شو بدك مني؟ بعد في امل؟ كرمال تترقي بتسلمي خيك؟ انا بوقف مع الحق وانا عم نفذ القانون. انت مش بنتي. اذا بعد مرة وحده بلاقي رقمك على تليفون مرتي بقتلك، فهمت؟ ما بقى فينا نكمل. انت كل بالك بغريزتك وشهواتك. خلص انت وياها. ذات ليلة 2 بعد الأخبار على LBCI وLBC.